اللي سولتيه المغربي كيف ما كان سولتيه، يكون قاري ولا ما قاريش، صغير ولا كبير، مسؤول ولا ماشي مسؤول، اقول لك خاص المعقول، ما كاينش المعقول، الله يجيب المعقول. ولكن هو ما كيبغيش يكون معقول، ماشي حيت ما مقتنعش به، كيقول لي واش بغيتي نكون معقول بوحدي؟ ولكن لا بدا شي وحدين يبداو يكونوا معقولين. وربما انتم ما قريتوش، احنا واحد اللي كنا كنقراو في المدرسة قرينا القصة ديال واحد من يعلق الجرس، واش عرفتوها؟ هاد القصة فيها واحد المعنى كبير، اللي قالنا الفيران كياكلهم المش. ايوا تجمعوا قال لك ودي هاد كيغفلنا كياكل منا، اش غنديروا؟ ناض واحد من الحكماء ديالهم قال لهم ودي، قال لهم هذا نديروا ليه واحد، نعلقوا ليه واحد الجرس، وقت ما تم جاي راه داك الجرس غيبدا يتحرك، غنسمعوه وحنا غنهربوا، ما يبقاش ياكل منا حتى شي حد. ناض واحد قال لي هذه الفكرة جيدة مزيانة، ولكن السؤال ومن يعلق الجرس؟ لأن هذاك اللي غيمشي يعلق الجرس غياكلوا المش. ولهذا حيت ما كاين حتى شي واحد مستعد يعلق الجرس في الفيران، راه باقي المشاش كياكلوهم إلى يومنا هذا، راه باقي المشاش كياكلوهم إلى يومنا هذا.